انا العراق وكرة القدم ومنتخب العراق وكأس العالم امانة برقبتي اخوان. واضح رجال من اتوسل بيك اتوسل بالجميع، اهدأوا كافي، لان عندنا مهمة اكبر. يعني بمعنى شنو؟ يعني خلاص اتمنى انه خلاص حتى اللي يريد يحكي وياكم ابعدوه. هاي الدعاوي اللي انا امشي بالشارع والناس تدعي لي، تعرف ايش تسوي بيها؟ انا اشتغل كانما اصغر منك. انا الان اشتغل، ما تصدقون ايش قاعد اشتغل، اقسم برب الجلاله اشتغل لا يقل عن 20 ساعة في اليوم. ليش؟ تعرف ليش؟ لان انا وين ما امشي بالشارع الناس تدعي لي، الناس بحملتني مسؤولية كبيرة وعندها ثقة بيها. اتكلم وياكم، تراني عندي فكر بعيد لبناء دولة، لبناء رياضة حقيقية، مو لي انا قلت لكم اليوم انا موجود، باكر ما موجود. المهم انه شو نسوي؟ مشروع يجي اللي يجي ورانا يكمل المشروع او يطور المشروع اللي هاي. اما انا اليوم انا بشر، انا قد لسه اطلع منكم الله ياخذ امانتي.